عماد برودكتور نتاع افلام. فرحتنا عاملين فرحانين بالريزو جينا فرحة الريزو خلتني تقريبا عملت ميتريز في الاتش سي سبيسياليتي كوميرس انترناسيونال، ومن بعد عملت ان دي او 1 وبديت نعمل في التيز. قريت شويه، عملت بروجي على اول ما كملت القرايه نتاع بوبلينيت، عملت ريستورون، عملت برشا حاجات. ومن بعد دخلت في كانال اوريزون مع نجيب بالقاضي اللي هو قرا معايا في الاتش سي، دونك نعرفوا بعضنا ملي احنا اتيديونات. ودخلت في شمس عليك وفات كانال سكرت فان 2001. حلينا بروباغندا برودكسيون انا ونجيب، وقت اللي حلينا شركه ما كانش عندنا اورديناتور معناها، كملنا وما عندناش برشا فلوس. حلينا بالكابيتال وقتها مينيمال 10 ملايين. نتذكر ان ما عنديش، نجيب سلفني باش عملت دخلت مع شريك في بروباغندا. احنا كي حلينا شركه البروجي نتاعنا كنا نحبوا نعملوا افلام معناها. اول حاجه نعملوا بروجيات اللي يشبهونا واللي احنا نحبوا نعملوهم معناها. مي يمكن الفورماسيون نتاعنا خلتنا نعملوا ان موديل ايكونوميك ديفيرون دي بواد دو برودكسيون اللي كانوا موجودين وقتها. خاطر وقتها كان ثما دو موديل دو بواد دو برودكسيون، يا الشركات اللي تعمل انتاج سينمائي فقط، يا الشركات اللي تعمل في الانتاج نتاع تو سكي بوبليسيتي، تو سكي بريستاسيون دو سيرفيس انستيتيوشنيل وكل شيء. دونك احنا خلطنا من بين الزوز. يظهر لي لقينا وقتها الموديل هذايا هو اكثر واحد ينجم يخلينا نعملوا حاجات بالطريقه نتاعنا معناها. اول مشروع عملناه مع التلفزه اسمه ديما لاباس. مشينا صورنا بيلوت 6 حلقات في نهارين، عملنا مونتاج ومشينا للتلفزه وريناهم، شراو بالفلوس اللي ربحناهم في المشروع هذا. كان تاع ديما لاباس يتعدى في القناه الوطنيه نمرو 21 وقتها اسمها. مشينا عملنا كحلوشه من غير فينونسمون، بفلوسنا معناها اللي ربحناهم عملنا كحلوشه. ولابور ارتستيك اللي تري امبورطون، ماهيش حكايه فلوس وكهو معناتها. recherche de financement, l'implication au niveau du scénario, au niveau du concept, au niveau du montage. معناتها خدمه تاع برودكتور معناتها كي انت تجيب مشروع نتاعك كمخرج، ما يلزمكش تدخل هوني انت مخرج واحنا منتجين وكل واحد. لا، احنا كي تجيب الفيلم نحسبوه فيلم نتاعنا الناس الكل معناها. ما كملكش في اللوجيك هذه راهو زايد. هذايا بلوز او موان لو كاستينغ دي رول برينسيبو. دونك محسن مرعب شويات، لبنى بنت السنجرة، لرنوبة سي شادلي، خالتي خضراء. دونك سيت فام بيرسون حتى حد ما عقلك سي با بوسيبل. مستر كشلة قلب الفيستا هو فهمت. سيت ان رول تري امبورطون، سي با نابورت كيل رول. فيفوس خويا حبيبي رول بونجور فهمت. لطيفة كفسي كي جوي تا فام، نعيمة باش واحد. زرقاء اوسي رول تري امبورطون مهم برشا في الفيلم. مرحبا بكم في باستاردو. فوالا زيت بري. ميرسي. دونك ديما ثم ريشيرش، ثم نحاولوا باش نخرجوا شويه من الساهل. عملنا دي كونسيسيون اللي نتعلموا منهم كما نقولوا. حتى في الانتاج غلطنا معناها، في كل شيء غلط، مي في كل فيلم تتعلم من الاغلاط نتاعك باش تصلح باش ما تغلطش نفس الغلطات. هذه كلمه صناعه راه حاجه كبيره برشا. باهي صناعه نحكيو على هوليوود معناها ولا على مصر، ما نجموش نكونوا احنا في اللوجيك هذيك، صعيب برشا. السينما التونسيه سينما دوتور، مانيش في مصر يعملوا سينما كوميرسيال ولا في هوليوود. وشكوننا احنا باش نحكيو على صناعه؟ احنا اليوم ما عندناش ان ستوديو ديني دو سونو اليوم في البلاد هذه، ما عندناش اسي دو ماتريال باش ندوروا 5 و6 بروجيات في فرد وقت. انا صناعه نحكي، والصناعه السينمائيه اللي تحكي عليها يلزمها اون استراتيجي ديتا.
انا اليوم ما زلت معناتها وجهي يولي في قفايا باش نجم ندبر رخصه نتاع درون معناها في تونس. نركو هما رئاسه الجمهوريه ورئاسه الحكومه يخرجوا ديزاكتيفيتي نتاع مع كامل احتراماتي يصوروا بالدرون. انت عندك حق وانا ما عنديش حق. جاوبني علاش هو عنده حق؟ خاطر رئيس الحكومه يخرج درون ويصور بيه وين يحب، مش هو معناتها لي سيرفيس نتاعو. وانا كمنتج يعني باش ندور معناتها العجله الاقتصاديه تقول لي لا ما عندكش حق. بالطبيعه ديما نتعطلوا في حاجات، ثم رخص ساعات تجيك بعد شهر ملي تكمل التورناج ويحكي معاك يقول لك في عقلك انت مزروب، ما يعرفش اللي هو ثم بلانينغ وثم ناس وثم انجاجمون وثم ايكيب وثم مصروف ونهار بحسابه، ما يعرفوش يعني. مش ما يهمهمش، عن جهل وعن عنصة زاد. أهم صعاب هي ساعة وقت الديماراج معناتها قعدنا يمكن 4 سنين معناتها سيتي غالير، وخاصة اللي احنا وقت اللي جينا صغار وما عملناش لو سيركوي كلاسيك نتاع الانتاج في تونس اللي هو احنا ما قريناش سينما لا في تونس لا لبرا، وجينا في جينيراسيون اللي هما برشا منهم عملوا دي زيكول دو سينما خاصة في فرنسا وبلجيكا وغيره، وما خدمناش في الانتاج في شركات اخرين يعني خرجنا كيل شامبينيون حالينا شركة انتاج ولينا موجودين. ما كناش معناتها مقبولين برشا في وقت من الاوقات. ربي يهدي معناتها. ديما في تونس قاعدتك المونتاليتي نتاع الشباب، لا انت اش تعرف منه، انت وقت جيت انت ما خدمتش، انا عملت وانت ما عملتش. وانا نقول الحقيقه تعلمت وحدي معناها الانتاج، ثم عباد عاونتني، مي زاد الكوريوزيتي هي اللي تخليك تسال وشنو هذاك وشنو علاش هكا. كي دخلت ما نعرف حتى شيء معناها، قبلوا برشا لي ستاجير احنا مع عباد مزروبه، فما عباد مزروبه يخدم معاهم ويقول لك انا مدير انتاج، انا برومي اسيستون. هما ناس عديت 3 و4 سنين هما يتعلموا، 5 سنين هما يتعلموا. فهمت؟ دونك الزربه مش باهي بشوي، كل حاجه تاخذ وقتها معناها. حتى كي تزرب تحرق لي زيتاب، تحرق روحك كيلكو بار. اما حاجات ما تتعلمهمش معناها. برشا حلمات مش حلمه بركه معناها. يعني يولي عندنا صالة في كل مدينة وفي كل معتمدية في تونس مثلا. يعني يرجعوا لي كلوب دو سينما في لي زيكول بريمير كيما كانوا في السبعينات. على خاطر هذاك اللي ربى اون جينيراسيون على حب السينما. كان ترجع لي كلوب دو سينما كيما قبل يتفرجوا في الافلام ويعملوا لي زاناليز دو فيلم وكل شيء ويحبوا صغيرات في السينما، خاطر احنا فما جينيراسيون بيردو ماهيش باش ترجع معناها. مي صغار نجموا مازال ريكوبيرابل. لازم يكون مغروب ويضحي بكل شيء في جرة غرام، أهم حاجة.